سلام الاخوان الاخوات، غبرت على يوتيوب. اليوم صيفطت لي واحد الدريه في انستغرام، سولتني على واحد السؤال، قلت ندير فيديو ومن هنا نستغل هذه المناسبة باش نقول لكم واحد القضيه. انا غادي نرجع لل content creation، انا غادي نرجع لانشاء المحتوى. غادي يبان لكم واحد ال plan. الناس المتابعين القدام، الناس اللي عندي abonnés قدام، غادي تلاحظوا واحد التغيير في الطريقة ديال ال création ديال الفيديوهات. غادي تجيكم هذه الطريقة الجديدة مبرشه شويه، ولكن c'est très très développé. ماشي ما بقاش ديك الطريقة البدائية باش اللي كنت كندير. alors غنولي نعطي معلومات وافكار في بزاف د المجالات ديال الحياه، ماشي غير ال biologie، مهنيا، عاطفيا، كلشي، يعني من الاخر كلشي. يعني انا عاودت كاع سميت la chaîne سوق الوعي، السوق جاي يتقدى شوية ديال الوعي وسير في حالك. والسي السبب اللي خلاني، اللي السبب الصراحة اللي هو رئيسي اللي خلاني نبعد على يوتيوب، هو انه ما فيهش فلوس، لحقاش خصني نت concentra على شي حاجة اخرى اللي تعطيني فلوس. من الاخر الوقت كيمشي، donc خصو يمشي في شي حاجة اللي كتعطيني واحد المردوديه اللي حسن ماديا. من الاخر لحقاش العالم راس مالي. ولكن غادي نرجع لليوتيوب لحقاش شفتكم محتاجيني صراحه، بكل تكبر وبدون تواضع. المهم سولتني الدريه هذه، قالت لي واش البيولوجيا واكله كتو كتو. اسمحي لي اختي، la fac حاليا نقدر نقول لك mauvaise affaire، خصوصا في ال biologie ولا في ال chimie ولا في القرينة الكحله. علاش؟ لحقاش انت ولا انت كتخرج بلا licence ديال ال biologie، واحد خونا كيخرج technicien spécialisé في ال laboratoire، ما يمكنش تنافس معاه صاحبي. هو قاري صاحبي، هو قاري ومطبق، يعني عنده pratique و théorie وداكشي اللي غادي تستعمل، داكشي اللي قاري صافي. سيد مفورمي، السيد خارج انه technicien labo. انت يلاه بغيت تمشي، يلاه بيعلموك، يلاه بيتخاراو معاك تما. non non، انا باغي شي واحد واجد. انا شركة واقفة على شي واحد اللي خدام، جيب لي السيد يخدم ولا السيدة تخدم، حيد بالك، مفهوم؟ donc الا كان la fac هو الخيار الوحيد اللي عندك، سير اخويا قرا، سير اختي قراي، ولكن en même temps دوزي les stages، les stages، stage، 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 stage ديال وحده stage، مفهوم؟ ولكن الا عندك des options اخرين، ما تختارش la fac. سير اخويا التكوين، سير اختي les instituts agronomiques ولا les instituts اللي كيخرجوا منهم les techniciens de laboratoire. قلبي، راه كاين دابا الذكاء الاصطناعي، سوليه غيعطيك les informations، بزاف د الحوايج، مفهوم؟ هذه النقطة هذه تجاوزناها، يعني هذا المسمار طرقناه. حاجة اخرى، ممكن دير la fac الا بغيتي تولي شي دكتور، دكتورة في الفيزياء، دكتورة في هادي، دكتورة في هادي، بغيت دير شي عجاب، تقري، تولي استاذ جامعي، عفوا، شي حاجة بحال هكا صافي، مفهوم؟ donc غادي نسالي هذا الفيديو هنا، après غادي تشوفوا فيديوهات العالمية والتفرقيع.